السلام عليكم. موضوع هذه الحلقة هو الملحق بجمع المذكر السالم. ولكن ما المقصود بجمع المذكر السالم؟ جمع المذكر السالم هو ما دل على أكثر من اثنين بزيادة واو ونون أو ياء ونون على مفرده. واو ونون في حالة الرفع، وياء ونون في حالتي النصب والجر. فعندما نقول إنما المؤمنون إخوة، فكلمة المؤمنون جمع مذكر سالم فترفع بالواو لأنها مبتدأ. وإذا حذفنا الماء وقلنا إن المؤمنين إخوة، فكلمة المؤمنين اسم إن منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه جمع مذكر سالم. إذن جمع المذكر السالم يرفع بالواو وينصب ويجر بالياء. ولكن للاسم الذي يجمع جمعا مذكرا سالما شروط يجب أن تتوافر فيه، فيجب أن يكون هذا الاسم مفردا ومذكرا وعاقلا ويخلو من التغيير والحذف عند الجمع. فهذه الشروط الأربعة يجب أن تتوافر في الاسم الذي يجمع جمعا مذكرا سالما، يرفع بالواو وينصب ويجر بالياء. ولكن في اللغة العربية بعض الكلمات التي تعرب نفس إعراب جمع المذكر السالم ترفع أيضا بالواو وتنصب وتجر بالياء، ولكنها تختلف معه في بعض الشروط. أول هذه الكلمات وهي كلمة أولو. فكلمة أولو في حالة الرفع تكون بالواو، وفي حالتي النصب والجر تكون بالياء. فعندما نقول أولو الألباب من أذكى العقول، فكلمة أولو مبتدأ مرفوع علامة رفعه الواو. وعندما نقول تكون السعادة لأولي الألباب، إذن كلمة أولي بعد اللام تم جرها بالياء، إذن أخذت نفس إعراب جمع المذكر السالم، ولكنها تختلف معه في بعض الشروط. فكلمة أولو ليس لها مفرد، إذن هي ليست جمعا مذكرا سالما ولكنها ملحقا بجمع المذكر السالم. الكلمة الثانية وهي كلمة عالمون. فعالمون لها مفرد وهو عالم ولكنه غير عاقل. فعندما نقول في قول الله سبحانه وتعالى بسم الحمد لله رب العالمين، فالعالمين في هذه الآية الكريمة هو مضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء، إذن يعرب نفس إعراب جمع المذكر السالم ولكنه يختلف معه في بعض الشروط، فمفرده غير عاقل. أيضا كلمة أهلون، فكلمة أهلون تعرب نفس إعراب جمع المذكر السالم، في حالة الرفع تكون بالواو أهلون، وفي حالتي النصب والجر تكون بالياء أهلين، ولكنها ليست صفة لمذكر عاقل وليست علما لمذكر عاقل، إذن اختلفت معه في بعض الشروط. أيضا الكلمة التالية وهي كلمة بنون. فعندما نقرأ المال والبنون زينة الحياة الدنيا، فكلمة البنون اسم معطوف مرفوع وعلامة رفعه الواو، إذن أعرب نفس إعراب جمع المذكر السالم ولكنها ليست جمعا مذكرا سالما بل ملحقة بجمع المذكر السالم. لماذا؟ لأن مفرد بنون ابن، وكلمة ابن هي مفرد وهي مذكر وهي عاقل، ولكن حدث بها تغيير عند الجمع، فألف الوصل في كلمة ابن حذفت عند جمعها، إذن لم تسلم من التغيير والحذف عند الجمع، فاختلفت معه أيضا في بعض الشروط. الكلمة الخامسة وهي كلمة سنون وسنين. فهذه الكلمة في حالة الرفع تكون بالواو سنون، وفي حالتي النصب والجر
تكون بالياء، سنين، 7 سنين. ولكن هذه الكلمة اختلفت مع جمع المذكر السالم في بعض شروطه. فمفرد سنون سنة، إذا بها تاء تأنيث، وأيضا غير عاقلة، ولذلك تلحق بجمع المذكر السالم. الكلمة الأخيرة الملحقة بجمع المذكر السالم وهي ألفاظ العقود: 20، 30، 40، 50 إلى 90. ففي حالة الرفع تكون بالواو: 90، 40، 50. وفي حالتي النصب والجر تكون بالياء. إذا تلحق بجمع المذكر السالم، ولكنها تختلف معه في بعض شروطه. فهذه الكلمات ليس لها مفرد، ولذلك تعتبر هذه الكلمات الست، وهي أولو، أهلون، عالمون، بنون، سنون، ألفاظ العقود. هذه الكلمات من ملحقات جمع المذكر السالم، تعرب نفس إعرابه، ولكنها تختلف معه في بعض شروطه، ولذلك تكون ملحقة بجمع المذكر السالم، وينطبق عليها ما ينطبق على جمع المذكر السالم من شروط، بمعنى أنها إذا جاءت مضافة فيجب أن يحذف منها النون، كما يحذف من جمع المذكر السالم النون أيضا. فكلمة بنون مثلا نقول في حالة الإضافة: بني مصر صونوا لها حقها. فكلمة بني هي بنين، ولكن حذفت منها النون للإضافة كما تحذف من جمع المذكر السالم. وفي النهاية نشكركم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل إشارة الجرس حتى يأتيكم منا